واحد ما dérangé ني، واحد ما هضر معايا. قلت سبحان الله هذه الدنيا. قلت اخر واحد اللي يقدر يدير لي المشاكل، انا نستعرف بك تبون، نستعرف بك تبون كشخص d'abord، parce que بغض النظر من عندك، بغض النظر عندك ال poste تاعك هو ال président، رئيس جمهورية الجزائر الديمقراطيه، votre statut، ومن جهة واحدة اخرى كمواطن جزائري. سما السبان تقدر تشكي بيا. قلت انا الاخر اللي يشكي بيا عبد المجيد متبون كمواطن جزائري. قال اختي هذه سبتني، نقول oui دوك يديهم. ما هدر معايا حتى واحد، دخلت tranquille. و surtout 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 يا معمر جبور اللي قلت لي ما تدخليش، هاني فوتي له راسي، بعث لي واش حبيت واني قاعدة tranquille، واحد ما هدر معايا وما لقيت حتى صعوبات. c'est pour ça نقول لكم حاجة جماعة الخير، والله العظيم خلي تقولوا باللي راه انا ما تكلمت تلعبوها لي زعما راهي واش تعيطوا لي زعما مع المخابرات. انا من بكري قلت لكم تحية الكاسكيطه وعلى راس المخابرات الجزائريه، فهمتوا؟ وانا عمري ما شفت واحد في بلاده يسب المخابرات. دائما نقول لكم تحية الى الجيش الوطني الشعبي باسلاكه الثلاث، جو بر بحر، على راسهم DRS، caserne تاع الشوكره تاع 106 تاع امير ديزاد وتاع ال clochard تاع الزيتوت وما تابعوني في l'autoroute، فهمت؟ ومن بعد الدرك الوطني والجنود حماة الوطن، ولا ننسى وزارة الداخلية، تحية للشرطة الجزائرية بسلاكها الأربعة، SPS OP BRI و l'IRG، فهمتوا؟ donc ما تسمعوش لهذوك الخونة، parce que انا pour moi الخونة هذوك. نقول لكم حاجة، والله العظيم تدخل normal، والله العظيم انا ماذا بي كما يقول لك اللحم اذا نتن يلمدوه مواليه. خوتي الدعوة مش مليحة، الجزائر كما يقول لك راهي في اللعب، surtout هذا troisième guerre قالها لكم الاخر بوتين. دخلوا لبلادكم normal، اقسم بالله العظيم حاجة ما تخصك.